السلام عليكم. احنا مازال في الدرس ديال نوسيون داريتميتيك ولا مبادئ في الحسابيات الخاص بتلاميذ الجدع المشترك العلمي. بالنسبه للروابط ديال الدرس بالترتيب غادي تلقاوهم في صندوق الوصف اسفل هذا الفيديو وكذلك في اول تعليق. نبداو الحصه ديالنا. اليوم غادي نشوفوا لي ديفيزور دان نومبر او لا قواسم عدد. دونك غادي نبداو بواحد الكيستيون ديتيرميني لي ديفيزور دو 16 يعني عطينا حدد قواسم 16. نجاوبوا على السؤال. دونك بغينا لي ديفيزور او القواسم ديال 16 اشنا هما زعما الاعداد اللي كيقسموا لينا 16. مثلا كنعرفوا بان 16 على جوج هي 8، يعني كنعرفوا بان جوج دابا راه كيقسم لينا 16. فهمنا جوج ايتان ديفيزور ديال 16، جوج قاسم ل 16 لانه كيعطينا عدد ما فيش الفصيله وبحال هكا يعني غادي نجبدوهم. الا بغينا لي ديفيزور ديال 16 كيخاصنا نديرو جدول الضرب اللي كيعطينا 16. يعني نبداو بواحد. اشنو هو العدد اللي نضربوه في واحد ويعطينا 16؟ يعني هو نفسه. فهمنا؟ اذا اثنان، واش كاين شي عدد نضربو فيه اثنان يعطيني 16؟ كاين، يعني ندير اثنان فاش في 8. مزيان. بالنسبه لثلاثة، واش كاين شي عدد نضربو في 3 ويعطيني 16؟ ما كاينش. ندوزو لأربعة. شنو العدد اللي تضربو في 4 ويعطيك 16؟ كاين هو 4. اذا ان وصلنا الا بغينا ندوزو لخمسة، لاحظوا معايا حنا غاديين بحال هكا. الا بغينا ندوزو لخمسة، خمسة راه فتنا هذا اللي هنا. الا فتنا داك اللي شي واحد من هنا صافي راه ما بقاش لينا الحق اننا نكملو، يعني حدنا هنا. فهمنا؟ يعني الا بغيت ندير خمسة، اصلا خمسة كبر من ربعة. فهمنا؟ ستة كبر من ربعة، يعني بلا ما نكمل. هنا الا بغيت لي ديفيزور هما هادو. فهمنا؟ اولا القواسم هما هادو اللي هنايا. دونك هما واحد جوج ربعة قلناها بلا ما نعاودوها. دونك ربعة 8 16. دونك القواسم ديال 16 هما هادو. لي ديفيزور ديال 16 سون واحد جوج ربعة قلناها يعني بلا ما نعاودوها 8 و 16. يعني بكل بساطة القواسم ديال 16 هما واحد جوج ربعة 8 16. كنجبدوهم كيمكن نديرو جدول الضرب اللي كيعطينا 16. لاحظوا معايا نديرو دابا الديفينيسيون ماتيماتيك، ولكن قبل من الديفينيسيون غادي نشرح لكم بواحد ليكزامبل باش يبان لكم الديفينيسيون ديك الساعه ديريكت. غادي ناخذوا من هنايا شي متساويه، هادي ولا هادي ولا هادي. ناخذوا مثلا هادي 16 تساوي 8 في جوج. ها هي. فهمنا؟ دونك هاد 16 تساوي 8 في جوج. كيمكن ليا هاد 8 نقسم 16 عليها. فهمنا؟ ندير على 8 هنا غادي تولي 16 على 8، وهنا الا قسمت على 8 غتمشي 8 مع 8 تبقى جوج. فهمنا؟ بحال داكشي ديال المعادلات. دونك هاد الكتابه ممكن نكتبها على هاد الشكل، غتولي 16 على 8 تتساوي جوج. فهمنا؟ هاد 8 نديرها لتحت هنا غادي تبقى هي هنا جوج بحال المعادلات. دونك 16 على 8 كتعطيني جوج عدد كينتمي لان، يعني ما فيش الفصيله. فهمنا؟ دونك 8 تيمكن لينا نقولوا بان 8 كتقسم ليا 16. 8 كتقسم ليا 16. 8 ديفيز 6. فهمنا؟ 8 ديفيز 6 يعني 8 تقسم 16. اذا هنا بمصطلحات باش تدربوا على هذه المصطلحات. يمكن لنا ايضا نقولوا بان 8 قاسم ل 16. دونك 8 ايتان ديفيزور دو 6. فهمنا؟ يعني 8 راه ديفيزور ديالاش ديال 16. فهمنا؟ يمكن لنا نقولوها ايضا بطريقه واحده. يمكن لنا نقولوا 16 قابل للقسمه على 8. فهمنا؟ 16 قابل للقسمه على 8. اذا يمكن لنا نقولوا هنا بان 16 ديفيزيبل باغ 8، يعني قابل للقسمه على 8. بهذه الكتابه جاتنا هذه المصطلحات سهله. فهمنا؟ نديرو دابا الديفينيسيون. بالنسبه للديفينيسيون غادي نكتبوا الكتابه بحال هذه، ماشي بحال هذه. فهمنا؟ اذا غادي نقولوا سوا ا اي بي دو ان، يعني ا و بي جوج ديال الاعداد من ان، ولكن داك بي يكون كيخالف الصفر لاننا بغينا نهضروا هو اللي بغات تكون القسمه عليه. هذا اللي تيكون هنا لتحت خاص يكون كيخالف الصفر. فهمنا؟ يعني هذاك اللي هنا خاص يكون كيخالف الصفر هو بي. فهمنا؟ باش فاش نقسموا هذه على هذه ما يجيش في المقام. دونك غادي نوليو نقولوا بان بي ديفيز ا سي ا ايكال بي فوا كا، وداك كا خاصو يكون كينتمي الان. الا لاحظتوا هذا الكتاب اللي درنا في ليكزامبل قلنا بان 8 ديفيز 6. فهمنا؟ يعني هاد 8 هذه اللي هنا كتقسم لينا داك 16. اذا هاد الكتابه هذا هو ا وهذا هو بي وهذا هو كا. يعني ايضا هنا غادي نقولوا بان بي ديفيز 6. فهمنا؟ ايضا قلنا هنا بان 8 ايتان ديفيزور دو 6. شكون هو 8؟ 8 هو اللي جا هنا، يعني غادي نقولوا بان بي ايتان ديفيزور دو ا. ها هي بي ايتان ديفيزور دو ا. ايضا قلنا هنا 16 اي ديفيزيبل باغ 8.
يعني 16 هذاك اللي هنا اي ديفيزيبل باغ 8، يعني ا اي ديفيزيبل باغ بي. كاين اللي ما غيعقلش عليها بهذه الكتابه، ما غيعقلش على هذه المصطلحات. دونك هنا سهله، غادي تجيب بي تحت ا غادي تولي ا على بي. ها هي ا على بي اش كتساوي؟ كتساوي ك. فهمنا؟ وهاد ك كينتمي الان. اذا هنا هذه غادي تسهل عليك هاد المصطلحات. غادي نقولوا بان بي يقسم ا، بي ديفيز ا. فهمنا؟ ايضا غادي نقولوا بان بي قاسم ل ا، يعني بي من القواسم ديال ا، يعني بي ايتان ديفيزور دو ا. ايضا غادي نقولوا بان ا قابل للقسمه على بي، او لا ا اي ديفيزيبل باغ بي. دونك هاد الكتابه الى تلفاتك هذه هنا ما بقيتي عرفتي شنو هو لي ديفيزيبل باغ الاخر، كدير ا على بي في الوساخ وكدير ك، وهاد كا كينتمي الان. دونك غادي تفهم بان هاد المصطلحات ساهلين انك تجبدهم من هاد العلاقه هذه، ساهل تجبدهم على هاد العلاقه. لاحظوا معايا، غادي ناخدو هاد ا تتساوي بي فوا كا اللي كاينه في الديفينيسيون، وغادي ناخدو هاد ليكزومبل ديال 16 تتساوي 8 في جوج. ها هو دونك ابار التسميات هادو اللي عندنا هنا، يعني عرفنا كيفاش نسميو هاد التسميات اللي هنا. ممكن نزيد واحد التسميه واحده اخرى باستعمال داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي قبل ديال لي ملتيبل. دونك هاد الكتابه هادي ا تتساوي بي في كا، وهاد كا كينتمي الان. قلنا قبل في الفيديو اللي قبل بان ممكن نقولوا بان هاد ا ايتام ملتيبل ديال هاد بي، يعني ا ايتام ملتيبل دو بي، او لا ا مضاعف ل بي. ايضا هنا في هاد الكتابه ممكن نستعملوا داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي قبل. ممكن ابار ديفيزو ديفيزيبل وديفيزور، ممكن نقولوا بان 16 راه ملتيبل ديال اش؟ ديال 8. فهمنا؟ يعني 16 ايتام ملتيبل دو 8. ملتيبل قلنا بالعربيه هي مضاعف. نديرو دابا نوطاسيون نوليو نخدمو بها في لي ديفيزور. اون نوت لونسومبل دي ديفيزور دو ا باغ ديفيزور ديال ا، اولا لي ديفيزور ديال ا. يعني غادي نوليو نستعملو هاد الرموز اختصروا لينا الكتابه. يعني فاش نقول لك عطيني القواسم ديال ا غتكتب دي ديال ا، اولا لي ديفيزور ديال ا، اولا هاد الرمز. كاين اللي كيستعمل هاد الرمز هذا. بالنسبه للرموز كل واحد والرموز اللي كيدير، انا كنخدم بهذا الرمز بزاف. كاين اللي كيخدموا بهذا. انت في القسم خدم بالرمز اللي كيدير الاستاذ ديالكم. تفهمنا؟ و سوا خدمتي بهذا سوا خدمتي بهذا راك فاهم. نديرو هاد ليكزومبل نخدمو في هاد النوطاسيون هادي. ديتيرميني لي ديفيزور ديال 5 اي لي ديفيزور ديال 0. دونك بالنسبه لي ديفيزور ديال 5 كاين اللي كيدير هذا الرمز قلنا ديال دي ويدير لتحت 5. دير انت اي رمز هذا ولا هذا اللي عجبك. دونك لي ديفيزور هما واحد لونسومبل ياك، يعني مجموعه. اشنو هما الاعداد اللي كيقسموا ليا 5؟ 5 كيتقسم غير على واحد وعلى نفسه. تفهمنا؟ يعني على واحد وعلى 5. واحد ديما اصلا كيقسم اي عدد، وخمسة ديما اي عدد كيتقسم على نفسه. تفهمنا؟ هل الا كانت شي حاجه بيناتهم كنديروها، ولكن 5 كيقسمها غير واحد و5. بالنسبه لي ديفيزور ديال 0 اللي بغى يستعمل هذا الرمز يستعملو، اللي بغى يستعمل هذا الرمز هذا ايضا يستعملو. دونك اشنو هما لي ديفيزور ديال 0؟ اشنو هما الاعداد اللي كيقسموا ليا 0؟ دونك بالنسبه ل 0 لاحظوا معايا، 0 على 5 راه كتساوي 0. دونك 0 مثلا على 7 راه كتساوي 0. 0 على 100 كيساوي 0. يعني كاع الاعداد كيقسموا ليا 0 الا الزيرو. تفهمنا؟ ما يمكنش تكتب 0 على 0، هذه ما يمكنش في الرياضيات. 0 على 0 ما كايناش في الرياضيات. دونك يعني كاع الاعداد كيقسموا 0 الا الزيرو. دونك 1 جوج 3 4 الى اخره ما غيساليوش. فهمنا؟ 100 مليار. ولكن ما يمكنش نشدو زيرو نقسموه على زيرو، قلنا زيرو ما كيكونش في المقام. دونك القواسم ديال زيرو ولا لي ديفيزور ديال زيرو هما هادو. دونك شنو هي هاد لونسومبل؟ هما ان ايطوال. الا لاحظتوا تفهمنا؟ يعني هي ان ولكن ما فيهاش الزيرو، يعني ان ايطوال. نديرو اكزومبل تاني. دونك مثلا 203 كاين في جدول الضرب ديالنا مثلا 7 في 29 الا ضربتهم بعضياتهم كيعطيوك 203. دونك بما انه جدول الضرب في اعداد صحيحه طبيعيه، غادي نقولوا بان 7 اي 29 سون دي ديفيزور ديال 203. تفهمنا؟ يعني هذا وهذا قواسم ديال 203. يعني دوك اللي كيكونوا في جدول الضرب كيكونوا قواسم ديال داك العدد اللي عندنا هنا. تفهمنا؟ هادو دي ديفيزور ديال هذا العدد اللي عندنا هنا، هي اللي كتبنا هنا. نديرو هاد الملاحظة أو لا غومارك. زيرو نو ديفيز اوكان نومبر، يعني صفر لا يقسم أي عدد. ما يمكنش نشدو شي عدد ونقسموه على صفر. تفهمنا؟ يعني صفر ما يمكنش يكون في المقام، يعني زيرو ما يمكنش يقسم لينا أي عدد. مثلا 7 على صفر ما يمكنش. صفر ما يمكنش يقسم لينا 7، ما يمكنش يقسم 5، ما يمكنش يقسم أي عدد، لأن في المات ما يمكنش يكون صفر في المقام. دونك زيرو نو ديفيز اوكان نومبر.
1 est un diviseur de tous les nombres entiers naturels. يعني واحد هو قاسم لكاع الأعداد الصحيحة طبيعية. إلا لاحظتوا واحد تيكون ديما في القواسم، يعني ضروري كيكون مثلا هنا لي ديفيزور ديال 16 ضروري كتلقى واحد هو الاول، فهمنا؟ لي ديفيزور ديال 5 ضروري كتلقى واحد، لي ديفيزور ديال 0 ضروري كتلقى واحد، لي ديفيزور ديال اي عدد ديما كيكون فيهم واحد، يعني واحد كيقسم كاع الاعداد. دابا غادي نشوفو لو بي جي سي دي دو دو نومبر سونتي ناتوريل، يعني البي جي سي دي ديال جوج الاعداد صحيحه طبيعيه. اذا في هاد الديفينيسيون غادي نخدمو ب ا و بي كينتميو لان ايطوال، فهمنا؟ دونك ا و بي جوج ديال الاعداد كينتمي لان ايطوال. دونك لو بي جي سي دي دو ا اي بي est le plus grand commun diviseur entre A et B. On le note par هذا الرمز او لا هذا الرمز. يعني البي جي سي دي هو لابريفياسيون او الاختصار ديال هذه الجمله. يعني بي جات من بلي، جي جات من غرون، سي جات من كومان، و دي جات من ديفيزور. يعني البي جي سي دي هو لو بلي غرون كومان ديفيزور، بالعربيه هو القاسم المشترك، يعني اكبر لو بلي غرون يعني اكبر قاسم مشترك. كومان قلنا هي مشترك بحال ترون كومان جذع مشترك. هاد البي جي سي دي او القاسم المشترك الاكبر غادي نوليو نرمزو ليه بهذا الرمز بي جي سي دي ديال ا و بي، يعني القاسم المشترك الاكبر ديال جوج الاعداد اللي هما ا و بي، غادي نوليو نرمزو ليه بهذا الرمز، او لا بكل سهوله باستعمال هذا الرمز، يعني البي جي سي دي ديال ا و بي. هذا الرمز كيليق في بعض التمارين، وهذا الرمز كيكون ساهل في بعض التمارين، يعني على حساب التمرين ان رمز غادي نستعملو فيه، فهمنا؟ وبعض المرات كيخدموا بجوج، يعني استعمل انت الرمز اللي عجبك. بالنسبه للقسم او الفرد استعمل الرمز اللي كيستعمل الاستاذ ديالكم بزاف. نجاوبوا على هاد ليكزومبل هذا. ديتيرميني البي جي سي دي ديال 18 وديال 27. اذا كاين اللي غيستعمل هذا الرمز، كاين اللي غيقول لك ديتيرميني البي جي سي دي ديال 18 وديال 27. اذا هاد البي جي سي دي قلنا هو القاسم المشترك الاكبر، يعني خاصني ندير لي ديفيزور ديال 18 ولي ديفيزور ديال 27 اللي هما القواسم ديال 18 وديال 27، ومن بعد نشوف اكبر واحد مشترك بيناتهم. بالنسبه لي ديفيزور ديال 18 غادي نجبدهم بجدول الضرب، ولي ديفيزور ديال 27 غادي نجبدهم بجدول الضرب. اذا ديما كنبداو بواحد. شنو هو العدد اللي تضربوا في واحد ويعطيك 18؟ هو 18، فهمنا؟ كاين مثلا 2، شنو العدد اللي تضربوا في 2 ويعطيك 18؟ 9. بالنسبه لثلاثة، شنو العدد اللي تضربوا في 3 ويعطيك 18؟ هو 6. بالنسبه لربعة، شنو العدد اللي تضربوا في 4 ويعطيك 18؟ ما كاينش. بالنسبه للخمسة ما كاينش عدد تضربوا في 5 يعطيك 18. بالنسبه للستة، 6 ها هي وصلنا هنا، يعني العدد اللي تضربوا في 6 هو يعطيك 3، يعني ان فوا تنوصلوا لهداك اللي هنا تنحبسوا بلا ما نكملوا، تفهمنا؟ حيت غادي غير يتعاودوا هادو اللي هنا، تفهمنا؟ غادي يتعاودوا هادو اللي هنا. دونك بالنسبه ل 27، بالنسبه ل 27 ديما كنبداو بواحد. شنو العدد تضربوا في واحد ويعطيك 27؟ هو 27. الاثنان، شنو العدد تضربوا في 2 يعطيك 27؟ ما كاينش. بالنسبه للثلاثه، شنو العدد اللي تضربوا في 3 ويعطيك 27؟ هو 9، تفهمنا؟ وكنبقى غادي هكا. العدد اللي تضربوا في 4 ما كاينش، العدد اللي تضربوا في 5 يعطيك 27 ما كاينش، العدد اللي تضربوا في 6 ما كاينش، العدد اللي تضربوا في 7 يعطيك 27 ما كاينش، العدد اللي تضربوا في 8 ما كاينش، العدد اللي تضربوا في 9 ان فوا كنوصل لهادي اللي هنا صافي كنعرف بان غادي يتعاودوا ليا غير هادو، فهمنا؟ دونك تنحبس ديك الساعه. دونك هنا لي ديفيزور ديال 18 هما هادو اللي هنايا، ولي ديفيزور ديال 27 هما هادو اللي هنايا، تفهمنا؟ دونك قلنا لي ديفيزور ديال 18 هما 1 2 3 ايوا كنكمل ثاني هنا 6 9 18، فهمنا؟ 1 2 3 9 18 ها هما 1 2 3 6 9 18. بالنسبه لديال 27 هما 1 3 9 27، 1 3 9 27. كاين طرق اخرى احسن من هادو كنجبدو بهم لي ديفيزور، غادي نوريهم لكم من بعد دابا باش يلا نقدم لكم شنو هما لي ديفيزور وداكشي علاش درت الطريقه، فهمنا؟ يعني من بعد غادي نوريكم طرق وحدين اخرين سهل من هادو، فهمنا؟ دونك دابا بغينا البي جي سي دي، حنا ما بغيناش لي ديفيزور، بغينا البي جي سي دي. تفرض علينا اننا نجبدو لي ديفيزور، عاد نشوفوا البي جي سي دي. دونك البي جي سي دي ديال 18 وديال 27 اشنا هو؟ دونك قلنا هو القاسم المشترك الاكبر في لي ملتيبل، قلنا الاصغر يعني في المضاعفات، ولكن بالنسبه للقاسم كنقولوا الاكبر، يعني في القواسم كنشوفوا الكبير ماشي الصغير. دونك اكبر واحد مشترك بيناتهم كاين 1 1، كاين 3 3، كاين 9 9، ولكن اكبر واحد هو 9 مع 9، فهمنا؟ هذوك الصغار لا، كنشدوا اكبر واحد
مشترك بيناتهم كاين هنا وكاين هنا. دونك هو البي جي سي دي ديال 18 و 27. بي جي سي دي ديال 18 و 27 هو 9. فهمنا؟ دونك هو 9 يعني القاسم المشترك الاكبر، اكبر قاسم مشترك بين ديال 18 وبين ديال 27، اكبر واحد. كاين اللي غيبغي يستعمل هذا الرمز هذا، غادي يقول لك عوض فاش يكتب هذا البي جي سي دي بحال هكا، غادي يقول لك بان البي جي سي دي هاهي بي جي سي دي، بي جي سي دي ديال او بي هو 9، وغيستعمل هذا الرمز هذا. كان هذا كل شيء بالنسبه للحصه ديال اليوم، الى اللقاء الى حصه قادمه ان شاء الله.